إذا نكملوا على la vidéo اللي فاتت كنا شفنا le cours concernant la forme trigonométrique des nombres complexes. OK. إذا exercice déterminer l'argument des nombres complexes suivants. إذا عطيني l'argument ديال هاد les nombres complexes اللي كاينين. نشوفوا أول حاجة. إذا عندي Z1 c'est quoi Z1? C'est racine 3 moins I sur 2i. Alors, racine 3, c'est un nombre complexe sur un nombre complexe. Z1 s'écrit d'un nombre complexe sur un nombre complexe. شنو نديرو؟ بغينا l'argument فقط، بغينا غير l'argument. إذا نمشيو نشوفوا l'argument ديال الفوقاني ونحسبوا l'argument ديال التحتاني. اوكي؟ نحاولوا نقلبوا على العمده ديال العدد الفوقاني، العدد العقدي الفوقاني، والعمده ديال العدد التحتاني سيباريم، كل واحد بوحدو. اوكي؟ إذا نمشيو نشوفوا راسين 3 موان زي. إذا راسين 3 موان زي. إذا أول حاجة خاصني نمشي نصوبها، هي شنو؟ نمشي نحسب لو موديول ديال. إذا شنو لو موديول هنا؟ لو موديول ديال راسين 3 موان زي. باش ما نبقاش اشاك فوا نقول راسين 3 موان زي، شنو نمشي ندير؟ نسمي الفوقاني نسميه زد 1 باغ اكزومبل، نسميوه زد 1. إذا زد 1 سي راسين 3 موان زي. Alors le module de Z1 égale à quoi? Racine de quoi? Racine de la partie réelle plus à la puissance 2 plus la partie imaginaire. La partie imaginaire c'est moins 1. C'est moins 1 à la puissance 2. Qui est égal à quoi? Racine de racine 3 à la puissance 2 cette fois. Plus moins 1 à la puissance 2 c'est 1. Qui est égal à racine de 4. Racine de 4 c'est 2. Voilà le module. Alors sinus. Sinus de نسميوها θ1. هاد Z1 نسميه R1. OK. Par exemple, puisque Z1 θ Z1 نسمي ليه le module ديال R1 نسمي l'argument ديالو θ1. إذا sinus de θ1. شنو هي القاعدة ديال sinus de θ1؟ القاعدة ديالو هي Y sur R sur R1. Y sur R1. شحال هي Y هي la partie imaginaire, c'est moins 1. C'est moins 1 sur R1. R1 c'est 2. Cosinus de θ1, c'est X sur R1. X c'est quoi? X c'est racine 3. Racine 3 sur R1 c'est 2. عندي السينوس ديال θ1 كوسينوس ديال θ1 ممكن نستنتج θ1 شحال هي؟ θ1 السينوس ديالها هي ناقص ان دومي بغض النظر على الناقص، ما نشوفوش الناقص كما قلت لكم في لي فيديو اللي فاتوا، ما نشوفش الناقص. شكون هي اللي عندها ان دومي كوم سينوس راسين 3 2 sur 2 كوم كوسينوس؟ إذا كنظن هي بي سور 6. بي سور 6. إذا نعقل على بي سور 6. سينوس نيجاتيف والكوسينوس بوزيتيف. إذا كنظن هي ناقص بي سور 6. إذا ناقص بي سور 6 موديلو 2 بي. إذا حنا لقينا l'argument ديال الفوقاني زد 1. إذا هذه القضية ديال ناقص ولا بي زائد ولا بي ناقص شفناها في لي فيديو اللي فاتوا. حاولوا تشوفوا لي فيديو، هادشي راه بحال شي قصة. شوف الفيديو الأولاني بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 بارتي 4 حتى نوصلوا لهاد لا بارتي. اوكي؟ حيت لي نومبر كومبلكس مليوحين سو فورم دو بارتي، دي فيديو مقسمين. شوف لي فيديو اللي فاتوا باش تفهمني شنو كندير. نشوفوا هاد المرة نشوفوا التحتاني نسميه زاد 2. زاد 2 سي 2 زي. هنا ما نحتاجش، هذا سي ان نومبر كومبلكس بيغمون كوا؟ بيغمون ايماجينير. كيتكتب على شكل عدد مضروب في اي. هذاك العدد كنشوفوا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. إلا كان بوزيتيف راه l'argument ديال هذا العدد العقدي راه بي على جوج. إلا كان نيجاتيف l'argument ديال هذا العدد العقدي غادي يكون ناقص بي على جوج. هذه قاعدة شفنا في لي فيديو اللي فاتوا. إذا زاد 2 إيكال 2 زي. العدد بيغمون ايماجينير. العدد اللي مضروب في اي بوزيتيف. إذا puisque positif alors l'argument c'est pi sur 2. إذا l'argument ديال زاد 2 نحطو هو θ 2. نسميه θ 2.
تيتا 2 هي لارغيومون ديال زد 2 اللي هي شكون؟ هي بي على بي على جوج موديلو دو بي. اوكي اذا هذا هو تيتا 2. حتى بغيت لو موديول ديال زد 2 نسميه ار 2. ار 2 اللي هو الموديول ديال زد 2. شحال هو الموديول ديال 2 زي؟ حيت بيغمون ايماجينير ساهل، ما نبقاو نديرو عليه القواعد وكذا ساهل. إذا كان عدد مضروب بوزيتيف مضروب في إي، لارغيومون كيساوي بي على جوج. إذا كان العدد نيجاتيف مثلا ناقص 5 إي، ناقص 4 إي، ناقص 1 على جوج إي، عدد نيجاتيف مضروب في إي، لارغيومون كيكون هو ناقص بي على جوج. هذه القاعدة الأولى. القاعدة الثانية بأن لو موديول ديال لو نومبر بيغمون إيماجينير هو هذاك العدد اللي مضروب فيه، ولكن خاصو يكون بوزيتيف. بمعنى خاصو يكون بوزيتيف. لو موديول شي حاجة اللي هي بوزيتيف. مثلا لو موديول ديال 2 زي هو 2. لو موديول ديال 3 زي هو 3. لو موديول ديال ناقص 7 اي ما تقولش لي هو ناقص 7 هو 7 واخا يكون سالب برضو انت بوزيتيف. لو موديول توجور بوزيتيف. الموديول هو عباره عن مسافه. اذا الموديول ديال 2 زي بالنسبه لي هنا هو شحال؟ هو 2. اذا هكا شنو مشينا لقينا لو موديول ديال الفوقاني والموديول ديال التحتاني، لقينا لارغيومون ديال الفوقاني ولقينا لارغيومون ديال التحتاني. ممكن دابا نستنتج. هو طالب مني لارغيومون ديال زد 1. اذا شنو هو لارغيومون ديال زد 1؟ هو لارغيومون ديال الفوقاني ديال زد 1 سميناه زد 1 ناقص لارغيومون ديال التحتاني. طبقنا عليه القاعده. لارغيومون ديال الفوقاني، لارغيومون ديال زد، لارغيومون ديال زد 1 شنو انت مسميه زد 1؟ لا هذا سي لو نومبر زد، سي لو نومبر زد. Ça c'est le nombre z. إذا l'argument ديال z هو l'argument ديال الفوقاني اللي سميناه z 1 ناقص l'argument ديال التحتاني اللي سميناه z 2. اوكي z 2. قاعده l'argument ديال العدد مقسم على عدد هي l'argument ديال الفوقاني ناقص l'argument ديال التحتاني. l'argument ديال z 1 شحال هو لقيناه؟ l'argument ديال z 1 سي تيتا 1 اللي شحال هي موان بي سور 6 ناقص l'argument ديال z 2 شحال هو l'argument ديال z 2 هو بي سور 2. فوالا خرجنا بحال هكا. اذا ناقص بي سور 6 ناقص بي سور 2 نقدروا نديروا توحيد المقام. المقام الموحد هو شحال؟ هو 6. اذا ناقص بي جوج ضربتها في 3 باش عطاتني 6 بي ثاني ضربها في 3 اذا ناقص 3 بي. اذا ناقص بي ناقص 3 بي هي ناقص 4 بي على 6. نختزل 4 مع 6 تعطيني ناقص 2 بي. اذا عطاتنا ناقص 2 بي على 3. اذا هذا هو لارغيومون دو زد. اوكي استنتجنا باش لارغيومون ديال الفوقاني نقص منه لارغيومون ديال التحتاني. خدم لارغيومون ديال الفوقاني سيباريمون، خدم لارغيومون ديال التحتاني حتى هو سيباريمون، ودير هذا ناقص هذا لارغيومون ناقص لارغيومون. كون بغينا الموديول شنو كنا نديرو؟ الموديول ديال زد سي لو موديول دو زد 1 نقصو مع الموديول ديال زد 2. الموديول ديال الفوقاني نقسم على الموديول ديال التحتاني. شحال هو الموديول ديال الفوقاني حسبناه؟ هو 2. شنو هو الموديول ديال التحتاني؟ هو 2 كذلك. و 2 sur 2 هي شحال؟ هي 1. إذا الموديول ديال زد هو 1. الموديول لارغيومون ديال زد كامل هو موان 2 بي sur 3. واش ممكن دابا نحط لا فورم تريغونوميتريك ديال زد؟ وي. إذا زد إيكال à quoi؟ Le module 1 fois cosinus ديال l'argument اللي هو ناقص 2 بي على 3 زائد اي سينوس ديال ناقص 2 بي على 3. إذا هذا هو لا فورم تريغونوميتريك. إذا كتكتب على الشكل لو موديول فوا كوسينوس ديال l'argument زائد اي سينوس ديال l'argument. يعني كتبت واحد واخا واحد في كيلكو شوز هي واحد. كنكتب واحد كون كوا كنقول بان لو موديول ايكال 1. اوكي اذا فوالا بور لو بروميير اكزومبل. نتمنى تكونوا فهمتوني شنو كندير هنا. ندوزو لو دوزيام اكزومبل.
Le deuxième exemple, Z égale 1 plus I à la puissance 2. 1 plus I à la puissance 2, نحاول انا هذاك 1 plus I à la puissance 2 à la puissance 2 ما نشوفش فيها. نخدم 1 plus I. نشوف 1 plus I شحال هو l'argument ديالو. إذا نحط هذيك 1 plus I نحطها مثلا نسميها Z1. إذا Z1 égale 1 plus I. إذا نلقى لو موديول هو الاولاني ديما باش تلقى لارغيومون خاصك تلقى لو موديول باش نطبقوا هذيك القاعده ديال السينوس والكوسينوس. اذا لو موديول نسميه R1 le module de Z1 égale racine de la partie réelle c'est 1 à la puissance 2 plus la partie imaginaire c'est 1 aussi à la puissance 2. C'est 1 plus 1 c'est 2 donc c'est racine 2. Sinus de θ1 سميت Z1 وندير θ1 ندير R1 سميات. Donc sinus de θ1 c'est Y sur R1. Y c'est 1, alors 1 sur racine 2. R1 c'est racine 2. نضرب في المرافق c'est racine 2 sur 2. Cosinus de θ1 c'est X sur R1. X c'est 1, la partie réelle c'est 1, sur R1 c'est racine 2. Alors c'est racine 2 sur 2. Donc θ1 شحال كتقيس؟ عندي السينوس كوسينوس الوغ ممكن نستنتج θ1 قياس ديال θ1 شكون هي الزاويه اللي عندها السينوس كيساوي راسين 2 sur 2 كوسينوس راسين 2 sur 2 دابخي لا طابل اللي عندنا في التريغونوميتري هي بي سور 4 الوغ سي بي سور 4 اذا حنا لقينا لارغيومون ديال التحتاني ديال هاد زد 1 واش ممكن دابا نلقى زاد كامله بالبويسونس ديالها وي هو لارغيومون ديال هاد التحتاني ماشي la puissance مضروب multiplié par la puissance 2. إذا شنو ممكن نقول هنا؟ l'argument ديال زاد l'argument ديال هذاك العدد العقدي كامل l'argument ديال زاد هاد زاد كامل هو l'argument ديال التحتاني. شكون هو l'argument ديال التحتاني؟ هو θ1 مضروبة فاش؟ مضروبة شنو درت مضروبة في ديك لا بويسونس اللي عندي اللي هي 2 موديلو 2 بي. إذا اللي كتقايس شحال θ1 شحال لقينا θ1 هي بي سور 4. شنو بي سور 4؟ بي سور 4 هو لارغيومون ديال التحتاني مضروبة في لا بويسونس 2. إذا اللي كتقايس فينالمون بي على 4 بجوج نختار 4 مع 2 تبقى لي شحال هي بي على 2. إذا بي على 2 موديلو 2 بي. إذا هذا هو لارغيومون ديال لو نومبر زاد. كون بغينا مثلا لو موديول دو زاد هو الموديول ديال التحتاني. شكون هو التحتاني؟ سميناه زاد 1. لو موديول ديال هذا الأساس الموديول ديال هذه شكون هو هذا؟ هو زاد 1 حطيناه هو الموديول ديال زاد 1 وندير ليه أس 2. إذا شحال هو الموديول ديال زاد 1؟ هو راسين 2. إذا راسين 2 أس 2 راسين 2 أس 2 اللي هي راسين مع 2 كتمشي كتبقى 2. إذا واش لقيت لو موديول دو زاد؟ واخا هو صافي راه ساليت لا ريبونس انا حيت هو طالب ليا غير لارغيومون عطيني لارغيومون ولكن بويسكو ناخذ لوكازيون اننا نكتب هادشي قدامنا نحسبو حتى لو موديول. إذا لارغيومون ديال زاد حنا حسبناه لو موديول ديال زاد حنا حسبناه. واش ممكن دابا نكتب لا فورم تريغونوميتريك بحال تطلب مني لا فورم تريغونوميتريك ديال زاد؟ وي. إذا زاد كتساوي لو موديول اللي هو 2 فوا كوسينوس ديال بي على 2 زائد اي sinus ديال بي على 2. Voilà, c'est la forme trigonométrique ديال هذا لو نومبر كومبلكس زاد. اوكي ا ريفير انا كنقول لكم اشاك فوا ا ريفير بوز كتب ليكزارسيس حاول معاه بنفس لا ميثود بنفس لا ريداكسيون حيت لا ريداكسيون راه تري امبورطون. Troisième exemple, Z égale 1 moins I fois
moins racine 3 plus i. Donc, le nombre complexe qui est chaque produit de deux nombres. Le premier nombre fois le deuxième nombre. Ok, il y a deux nombres. إذا شنو نمشي نصاوب؟ شنو هو الارغيومون ديال هذا العدد كله؟ هو الارغيومون ديال هذا زائد الارغيومون ديال هذا. قاعدة ديال الارغيومون. اوكي، إذا نمشيو نخدموا كل واحد، نمشي نصاوب هذا بوحديتو الارغيومون ديالو، نصاوب هذا حتى هو بوحديتو الارغيومون ديالو، في الاخر ندير الزائد، الجمع ديالهم. الارغيومون ديال زاد هو الارغيومون ديال هذا زائد الارغيومون ديال هذا. إذا نمشي نحط زاد 1 هي 1 و إكس. يلا نفس القاعدة، نفس الحاجة، هادشي كيتعاود. إذا نمشي نحسب R1 le module de Z1. إذا c'est racine de 1 à la puissance 2 plus la partie imaginaire c'est moins 1, alors moins 1 à la puissance 2 égale racine de 1 plus 1 qui est égal à racine 2. Voilà le module, la définition de le module. Sinus θ, sinus θ 1. Il y a y sur R1. ديما كنكتب القاعدة. Y هي moins 1, c'est moins 1. Sur R1, c'est racine 2. Donc, le مرافق, c'est moins racine 2 sur 2. Cosinus θ 1, c'est x sur R1. X, c'est 1. Sur R1, c'est racine 2. Donc, le مرافق, c'est racine 2 sur 2. Donc, θ 1, تبقى يسمى sinus, cosinus, du racine 2 sur racine 2, racine 2 sur racine 2. Il y a pi sur 4, pi sur 4. Non, pas la pi sur 4. Sinus négatif, cosinus positif. Il donne moins pi sur 4. Il donne moins pi sur 4. Modulo de pi. إذا دابا شنو نمشي درت؟ هذا هو اللي عندي الموديل ديالو وعندي الارغيومون ديالو، هذا الجزء الاولاني. نمشي نصاوب الجزء الثاني. زاد 2. Z2 مثلا هو moins racine 3 plus i, le module de Z2. C'est la racine, moins racine 3 à la puissance 2 plus 1 à la puissance 2. C'est racine de 3, moins racine 3 à la puissance 2 c'est 3, moins à la puissance 2 c'est plus, racine 3 à la puissance 2 c'est 3, plus 1. Là c'est racine de 4 qui est égal à 2. Sinus de θ2. Sinus de θ2 c'est y. هذه Z2 نحطها هي R2. Alors c'est y sur R2. Y c'est 1, la partie imaginaire, sur R2, R2 c'est 2. Cosinus de θ2 c'est x sur R2. X c'est quoi? X c'est moins racine 3 sur R2, R2 c'est 2. إذا هادو بجوج كيعطيوني θ2 شحال كتقاس. شكون هي اللي عندها السينوس كيساوي 1 على 2 وكوسينوس كيساوي راسين 3 sur 2 بلا ما نشوف الناقص. السينوس كيساوي 1 على 2 وكوسينوس كيساوي راسين 3 sur 2. كنظن هي بي sur 6. بي sur 6. إذا هذا مرة السينوس بوزيتيف والكوسينوس نيجاتيف. إذا غادي تكون عندي بي ناقص بي sur 6. بي ناقص بي ناقص هذيك القاعدة هذيك القيمة. بي ناقص بي sur 6. إذا بي ناقص بي sur 6 modulo de pi. إذا بي ناقص بي sur 6 qui est égal à حتى المقام هي 5 بي على 6. فوالا هاد القواعد ديال بي ناقص ولا بي زائد ولا ناقص هذيك القيمة كاينين في الفيديوهات اللي فاتوا تري امبورطون دي زاستيس. إذا أنت لقيتي لارغيومون ديال الفوقاني ولو موديل ديال الفوقاني كذلك ولقيتي زاد ماشي الفوقاني الواحد فيهم هذا مشيتي درتي الموديل ديالو وصوبتي لارغيومون ديالو كذلك لوطخ صوبتي الموديل ديالو وكذلك صوبتي لارغيومون ديالو. إذا ممكن تستنتج لارغيومون ديال زاد كاملة. إذا لارغيومون ديال العدد العقدي زاد قلنا هو شنو كيقيس؟ هو لارغيومون ديال زاد 1 بلس
l'argument ديال Z2. قاعده هذه l'argument ديال Z1 شنو هو Z؟ Z هو Z1 مضروبه ب Z2. اذا شنو كيساوي l'argument ديال Z1 زائد l'argument ديال Z2. شحال هو l'argument ديال Z1؟ هو ناقص بي على 4 زائد l'argument ديال Z2. Z2 هو 5 بي على 6. نديرو توحيد المقام. المقام من 1 تما هو 12. إذا سي 12 تحت 4 ضربتها ب 3 عطاتني 12 ناقص كي نضربها ب 3 هي ناقص 3 بي. 6 نضربها بجوج هي 12. 5 بي نضربها بجوج هي زائد 10 بي. إذا فينالمون 10 بي ناقص 3 بي هي 7 بي على 12. Voilà, c'est l'argument de Z. توحيد المقام وحنا وصلنا l'argument. دابا نمشيو نشوفو بويسكو عندنا مكتوب هادشي نشوفو الموديول دو زاد. شنو هو الموديول دو زاد؟ هو الموديول ديال الاولاني مضروب في الموديول ديال التحتاني. الموديول الاولاني مضروب في الموديول ديال الثاني. إذا سي الموديول دو زاد 1 مضروب في الموديول ديال زاد 2. الموديول دو زاد 1 c'est racine 2. Le module de Z2, c'est 2. Alors finalement, c'est 2 racine 2. شي انا لقيت l'argument de Z. انطلاقا من les arguments ديال Z1 و Z2. لقيت le module de Z انطلاقا من le module de Z1 و module ديال Z2. طبقت القواعد اصليه. اوكي اذا بهذه الكتابه هذه واش ممكن نكتب لا فورم تريغونوميتريك ديال Z؟ وي. عندي l'argument وعندي le module. شحال هو الموديول؟ هو 2 راسين 2. إذا هو 2 راسين 2 فوا كوسينوس ديال l'argument اللي هي 7 بي سور 12 بلس إي سينوس ديال 7 بي سور 12. إذا هذا هو زاد. هذه هي لا فورم تريغونوميتريك. تري امبورطون تحول من بعد غادي تعرفوا علاش تري امبورطون. Très important تحول لا فورم الجبريك. هذه ماشي لا فورم الجبريك ولكن الا نشرتي وقديتيها وبينتي لا بارتي ريال من لا بارتي ايماجينير ممكن بزربه باغ ديفلوبمون تلقى لا فورم الجبريك الكتابه الجبريه. انطلاقا من هذه الكتابه الجبريه ممكن تلقى الكتابه المثلثيه لا فورم تريغونوميتريك. اوكي اذا تري امبورطون. شي دابا بيسك عندي هذه وعندي هذه ممكن نمشي نحسب كوسينوس ديال 7 بي على 12 شحال كتساوي. كوسينوس ديال 7 بي على 12 ما عندناش في الطابلو ولا ما عندناش هذا خاصني نمشي نحسبها. ها هي الميثود. انطلاقا من هذه وهذه بجوجهم ممكن نخرج كوسينوس ديال 7 بي على 12 شحال كتساوي وممكن نخرج سينوس ديال 7 بي على 12 شحال كتساوي. من بعد نشوفوا دي زاستوس من بعد. اوكي دابا حنا غير كيفاش نحول كيفاش نستغل دوك لي غولاسيون ديال l'argument ديال الموديول. اوكي إذا فوالا. إذا هذا كان ليكزومبل 3. إذا البروشان فيديو نشوفوا نكملوا على لي زيكزومبل ونكملوا على لو كور.